مكان هون كتير حلو. طلع في ورد كتير حلوين، مع انه مو وقته. هذا الورد من النوع القوي، بيطلع بالشتاء بوقت ومكان ما بتتوقعون، مثل شخص ظروفه صعبة. بشو شارد؟ ما في شيء. من هون لهون؟ هيك ما في شيء مهم. قبليها هدية مني. ثيابكم مي؟ مثل ما انك شايف. بس انت اكثر منا. فوت لجوا بعطيك منشفة نظيفة، نشف حالك احسن ما تمرض. شوي وبرجع. ماشي. تفضلي ارتاحي، رح روح معه لاعطيه منشفة. شكرا لك. بكرة على الساعة 2 رح كون بالقهوة يلي بتعرفها. آمنة. شبك نيفين، مانك على بعضك؟ في شي؟ ما في شي، تعبت من الركض. ايه بس وشك ما عم بيقول هيك. عم تشوف آمنة؟ لا ما عم شوفها. خلينا نمشي.